The Middle East. هاد المعلم اللي كتشوفو كيشرح في السبوره راه يا ما يشرح، ولكن التلاميذ ديالو كسالى. هاد المعلم بطبيعة الحال راكم عرفتوه هو نتنياهو، والتلاميذ الكسالى هما اللي مع التطبيع. هاد الفار الرومي خرج كيشرح للصحافة عبر شاشة كبيرة، كيشرح لهم خريطة الدول العربية، وبطبيعة الحال ملي كيوصل للمغرب ضروري ما يدير الصحراء الغربية. بطبيعة الحال غادي يخرجوا شي وحدين يقول لك غير مقصوده، غادي نقول لك بلا 3 شهور هذه قبل دار نفس الفعل، من بعد خرج في فيديو كيعتذر للمغاربة. طبعا هذوك اللي كيأيدوا التطبيع دوزوها بجغيمه ديال الماء، لكن المغاربة الاحرار ما تسرطت لهمش، وهاد المرة عاود نفس الفعل، يعني تجاوز كل الخطوط الحمراء مع المغرب. هاد المعلم عارف راسو شنو كيدير، كيجرح ويداوي، والفعل من كيتعاود يعني كيكون مقصود. وما كنظنش هاد المرة انه غادي تخرج له طريفه مع الشعب المغربي والحكومة المغربية. والرسالة اللي بغيت نوصل انه ما ديرش الثقة في ولاد عتيقه، هاد الكنوس راه ما كيتامنوش وما تسناش منهم الخير، والا عطاك اليوم يدور عليك.